السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هنا معلومات مهمة للمواطنين اللي عايشين بالخارج. توا جاي الصيف و normalement كلهم ناويين بإذن الله يجيو، مرحبا بكم الناس الكل. donc بالنسبة للتصريح على العملة، donc اللي ناوي يجيب أكثر من 20,000 دينار l'équivalent en euro يلزم يصرح عليهم، c'est obligatoire، يلزم يديكلاري عليهم في الديوانه قبل ما يكون الديوان يقول له قداش جبت، فهمتني؟ يلزم يديكلاري. واللي ناوي يجيب فلوس باش يصبهم في ال compte نتاعو en devise يلزم زاده يصرحهم، يعمل déclaration مهما تكون المبلغ، 500، 600، اللي هو يلزم يعمل déclaration. والتصريح على المبلغ راهو ب 10,000 فرنك، معناها الديوان يبيدهم ما يقولوش لا منين جبتهم ولا شيء، معناها هو بيدهم نحن حاجتنا بال devise. حاجة اخرى، كي يجي مروح ما ينجمش يفوت 5000 دينار للشخص الواحد، معناها l'équivalent ديما en euro. sinon كان هو ناوي باش يفوت 5000 دينار يلزم يوري ورقة التصريح، sinon راهو يفكوهم له في الديوانه ويزيدوا يخطيوه. donc هذوما معلومات مهمة للمواطنين اللي عايشين بالبر.